نسخه نظم ديك اييه ونسخ. الرمضان ياك الكوستيتيوين. ما شاء الله علينا صراحه، يعني الا نقولنا اللعابه بمعنى الكلمه. اكاين. الا كان شي الماديات مزيان، الماديات من غير صافي كاس صافي تسمى خديتي اسمي. اللي نقولها بعدا الحمد لله. خلينا نعيش كل اجواءنا نعيش. باش هذيك voilà باش هذيك سوا تمنى واد الدراري وني فين يتمارس الساكور ترى الحمد لله تاكور تتحوس. حلا voilà حلا. هي خلاص اللي والو غير مسنت نسنت الحوايج هو خص بنا ما يرسم العقل. الحمد لله الدراري اللعابه المتطوعين الدراري كيتريتي كراك الاسماء نسنونا عاوني كلشي كيضغط transport. اذا شي يعني وكنا التعلم تسلم وكنت مازال وتكون تقول مغازن ورتا نبديا. اهلا وسهلا ومرحبا بكم في الحلقة الجديدة من بودكاست بلال، حلقة استثنائية وخاصة وعندنا واحد الضيف ما شاء الله عليه، الضيف اللي خلق واحد الفرح ودخل واحد السرور لاهل المنطقة اهل تغدال، اللي هو قبل ما نعرفوا غادي نحاولوا اننا نشوفوا هذا السيد علاش بالضبط اختاريناه وجبناه، ما جبناهش هكاك عشوائيا وانما جبناه باستحقاق. السيد حصل على شواهد في مجموعة من المجالات، حصل على شهادة في التحكيم في مجموعة من الجمعيات، الثانوية الاعدادية تغبال، مجموعة الشباب في مدينة ورزازات، جمعية تاغولوت خدا جوج مرات شواهد التحكيم، وكذلك مجموعة من الشباب تغبال خدا عندهم شهادة التحكيم، وكذلك خدا الشهادة في التدريب، شهادة خداها في جمعية التنمية الشاملة تغبالت ايت منات، وكذلك في جمعية الجيل الجديد تزارين، وما نساوش عاوتاني جمعية التعاون الريادي بتزارين. السيد ما شاء الله عليه، السيد تقاتل كافح، كتلقاه في الحارس، كتلقاه في مدرب، كتلقاه محفز، كتلقاه ديما عنده واحد الروح في الرياضة، ودار واحد الضجة هاد الايامات انه جاب لنا الكاس. ما شاء الله عليه. غادي تكونوا عرفتوا شكون هاد السيد اللي كنهضر عليه. معنا ومعكم في الحلقة السيد محمد زيد، احسن مدرب ديال النسخة الاولى اللي تنظمت يعني جماعة تزارين. سي محمد اهلا وسهلا ومرحبا بك عندنا في البرنامج ديال بودكاست بلال. اولا السلام عليكم، تشكر خاي الزعيم، تبارك الله عليك، تشكر استاذ عمو، مرحبا تبارك الله عليكم. بعدا هاتين استضفنا ضد تبارك الله عليكم. سولت النقطة هاتين نيت نيويد الكيسان سمازيرت نيويد الشرف، الحمد لله ماشي سيخفين ومتي التاوي غادي تاوي غير مازيرت كلشي صفتني عندنا تاوي غير تغبال. اي الناس سكروا ولا تسكر غير وطن ولا تسكر وجهي بصفتنا عامة تاع بغيت كلشي. يعطيك الصحة سي محمد. الحمد لله تدري الله تبارك الله عليكم. سي محمد مرحبا بك مرة اخرى. سي محمد السؤال ديالي الاول محمد، قبل لا تبدا ما يدغل البطولة، يعني كيفاش كانت الاجواء؟ كيفاش تبدا مع ناس كان الرسالة متواصل بدون كانه خصها دير الفريق كشخص مثلا يسوق لك déjà يعني الفريق وجد من غير ما كنا خدمت عشوائيا، تغرتي الدراري تشجعت انت غير على الله وانت مدنيت وانت باستحقاق وبجداره. اي اولا نزرى الاعلان ديال البرامج الاعلامية، انا واخ احمد منادي. يا صافي في رمضان جانا في واحد الوقيته اللي ماشي الدراري ما كاينينش، فهمتي، الدراري اللي تيلعبوا مشاو مسافرين ديك الساعة. صافي انا واحمد جلسنا في القهوة كي قلنا احمد غنتقاتلوا نمشيو نجيبوه، يعني لا الدراري لقنا لا الدراري صافي جايين في رمضان، يعني دانت رمضان لقتنا كاملة صافي. الناس الدراري احمد دانت الدراري خصنا صافي، المهم خصنا نشاركين البطولة، خصنا تدناوي الا غرني للامل بانه يكشم قاتل ناوي النيل من غير تكشم داع الله لا هذا زعما بان صوف يدار بكشم قاتل ناوي لا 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 لا, لا. واحد الفكرة احمد منادي يلا نبدا يا احمد احمد منادي والله لا زعما واحد يعني انسان تلاغ الطموح وتعجبني كاين يلا نبدا بسم الله الرحمن الرحيم نقيد غير الاسماء انك البطولة برافو عليك قسما بالله. كي شوف كي بعد استسلم بعدا الاول، حيت علاش رمضان زرت تخيصنا رمضان ال transport تزارين صافي. احمد قلت له انا غنستسلم في الماتش الاول، قال لك لا ما كاينش تقاتلوا. سي محمد هذا القضية ال transport نتاعي كيفاش بدات قلت لك الجمعية تباصم الجماعة لم كان بدات هو القسم ال transport حسنا دشتناه دشت الله ياك رجع الله عاودي راه سين غادي ال détail قالت سين انت خصك تعمر تاي نسكن. مرحبا مرحبا قسم ال transport transport سي حسن نعاناكيس بزاف المشاكل الله يعني تخيل كي 13 دوار. 13 دوار تغبات، جماعة تغبات. جماعة تغبات 13 دوار. اوركيس اللي نيتمنات ولا تلاقلو يتطور النقل المدرسي. واخا وما خصك يكون كان النداء. جميع ما يتعلق القانون ال transport نسكرت. والو لا ما يجاوبك. لا ما كاينش اللي غيجاوبك. دمس المسؤولية. شوف انت دوز المسؤولية ديك تا القانون تهيو تا ويتسن لك لا حكا هذه ما كايناش، لا خصك تمشي لهذه، تمشي لهذيك يقول لك لا هذيك لا، فهمت؟ وفي التالي معنا مسكين صافي. في التالي الحمد لله الدراري اللعابه المتطوعين الدراري كيتريتي الاسماء نسنونا يعاون كلشي كيضغط ال transport. اذا شي يعني وكنا تعلم تسلم وكنت مازال وكنت تقول لهم غازندور ورتا نبدا يلاه الحر نبدا يلاه الافتتاح غورنا الى الافتتاح. يعني اللعابه دات تلعبني تدعم زعما ما كاينش والله غادي تفرق خدمت على وني خدم دا غادي تفرق خدمت انا دير ريكا اكا غنص ال transport ها كثير ما شاء الله. تخيل كي بو طاكسي عبد السلام فاسكا تنحييه. تحية للسي عبد السلام فاسكا والله العظيم مسكين. غادي تقول لك زاكوره مع 12 إنا كان طاكسي كاستيان الشوفور رياض حسام بارك. يا سي الدراري. يا سي الدراري كثيرة تتلعب خلصت غير المازوت سيره. يعني واخا البطولة تقريبا محمد شحال الفريق يسيل لنا؟ تقريبا 11 فريق 11 فريق ما شاء الله عليك. باش انك تغلب 11 فريق صراحة ماشي كان الحاج سهل. باش تغلب 11 فريق تدوم ديال يعني غير مثلا بعد شوية يعني 35 كيلومتر transport كتجيب لهم ما شاء الله عليكم ترفع لكم القبعة. السبوعه يا نحسن مرحبا. لا صراحة انا وتخبات تخبات الحقيقي اينيكا يخص يحاول يتبتغي في النص. برافو عليكم السي محمد الوقت ليل ولا متزارين صافي تكشف الاجواء انا سميتو قلت فين كانت الصعوبة ديال التزارين وتستقبلوا احسن الاستقبال تنظيم ديناميكا. اي بواحد السؤال اللي بغيت كي تنظيم الدوري رمضان دي لانديس شوية الصعوبات بزاف حيت علاش كاين تقريبا 11 10 دوار تزارين تغبال براني ما كاينش ضروري قاصحة شوية ولكن الدراري غورنا نكوني واعيين ندس النظام نكوني واخا داس كان الجنان سنيتني نكون اذا انت ويدير الجنان نكوني دا ساعتها نكونوا استاكول النظام داخل الميدان واخا الا غرسنا النظام دا ساعتها نكون النظام لنا برافو يرا فيه كيطبق النظام الناس نطبقوا نكون النظام لنا لا ماشي غير لا تاع الصراع على الجمهور ضروري الصراع على الجمهور تيري اوكي كاين كداير مدرب تاع الحكام يجي اخي شكون حيت علاش برا ديال الحكم يجاوب مازال ضروري خص يتيليميك شوية ننتمي ولا ما كاين مشكل. برافو عليكم. السي محمد اللي في المستقبل الدوري ان شاء الله للشباب يعني اللي كان الخطوة ديال اختي جديد ان شاء الله تقريبا تشارك ديك مستقبلا كان البطولة يا اثنين ماتشين الدوري يا اثنين الا كان يقدر ديك دا تناقاش من صافي غير تشارك جدا انا الدوري مع البطولة صافي ما تحسن. لا كون يخت بين اي بطوله ديك نتشارك ما علاش بدو تفكروا هنا تنظموا تجي من برا باش كنصور ما نكونوا ناويين نتورط مازال. الفكرة انا تلاون الشباب بزاف ولكن دوز المسؤولين تحمل المسؤولية سنة الجمعية الرياضية ما كان الملاعب ما تنونا انت في الصعوبات. لا ولا نقص الملاعب ماشي غير النقص ديال الملاعب اصاحبي. تخيل رسالة محمد فرح رسالة للجماعة تدخلت تسكيو كان الحل ولو بعدا ولو غير الملعب بعدا الملعب قرب بعدا صراحة هي الملعب بعدا القرب هذا كيسني. تخيل كي تلعب في الساحة العمومي خلاص عندك الحق حشومه صاحبي كشخص الا وريك الدراري ما شاء الله تلعب لنا العزيز لا الحمد لله مثلا بزين صراحة ما شاء الله تلعب الشباب سونو مزيان لا غورس ما تكن التعريف ابراهيم لا غورس ما يتكن خصنا غير التشجيع خصنا الملاعب من طبيعة الحال قامر لغورنا ملاعب غير كيزيد تلعب ديال البطولة العصبة والكنيد ولكن هاد الملاعب لعبوا كي لا غورنا المدرجة وكخاطر ولكن خصها تدخل الجمعية الرياضية تسكر الجمعية لا الجمعية لا وهي ما يتقالش كنزيد زعما درت التسنيد تحفيز خص بنادم يكشم التنسيق تنسق تقرا تسنت جاز نتوما خصها الطلب بان راه بغينا لا شوف ما بقاش شوف او سير تقل اللعابه الدنيا كاينين سكرتها الجمعية راه سكر اعلان خصنا نكونوا صافي انه ريحه خصنا نبدل واخا غير كايت النقطة دي غير مرن في ديك صبر راسك الاعلان بان ترى نسكريان الدوري تكشمك الجمعية قلنا علاش ما شاورتينيش علاش ما شاورتيناش على تتسكاك ضد يعني ونو ناكل الخير وتمازيغ صافي هكاك. يكون هي الاتحاد، خصها الجمعية الرياضية وتقلص الشباب. الشباب هذا الزوين. الزوين. اشكون تسكر الشباب ال projet تسكر الدوري تكشميت فيها الجمعية ولا تعارض لنا. ماشي تعارض، ما دور اخت زوير نزعمه ونكوني. خلاص. فهمت، خصها اخت تزعم انت، ماشي نقول علاش تزعم. بالصراحه محمد استمتع غير يلاه نبدا ما شاء الله استمتعتي. السؤال السيني او السرادة والصراحة محمد، هاد اللحظة الصراحة ديال الكاس صراحة جميلة جدا، تبدا ديال المناسبة اللي ومشينا لتزارين باش اننا نحققوا هذا سميتو ما بين 11 فريق، فبرافو عليكم السي محمد. يعني ما تنتي الجمهور انهم شجعنا، انا غير قلت تبارك الله الجمهور بدا دون وقفه الرجل شجعنا كنيت الحديث الماطر الشباب مزانه خاطر يحضر او دا نقطة ستني تزارين ديك ما شاء الله مادام تدام سدان تستعد ما التالو والحمد لله راه خير ربي نيوتني. متى الرسالة انت كتقول الجمهور ما كيدعم النيت، ما تنساش الجمهور انه دعمك السي محمد، هي سبب من الاسباب انه يدعم كي انا سميتو يقنعك هذا الشيء يقنعك لا نتقال الله يرضي عليك. اودي ما ديتيني خص نتاع زعما يتبازيرت انا حلال ما كاينش غير سولك هاي فهمت. تخيل كي وتجي السيناس لا نشد على المطر كي تمازير طورنا ديال والله ما كسيناش لا شد على الموتور تيري غير تاخذ كان الغرض تيري كان الموتور منك والو يدياب وني خصص لك انت شادستي تكاي كاس ليسانسي كنا بريس السازارين والله العظيم والله المسيرة الخضراء. تخيل كي سيمان عيد تقريبا سي العيدايه ما تا الوقت النهاية والله لا وداري سافرت غير كس خدمت نزول والله رقيم انا راس الدار راه سافرنا باش نفرج لك النهاية والله تحية بزاف يتمازيرت اقسم بالله راه تحية بزاف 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 الجمهور كلشي. السي محمد السؤال يقنين يعني ما بين 11 مدرب هي نص 11 مدرب لابد وقت اللي كان الخطة سرية الاستشارات باش تنجح باش تولد نتائج محققة على ما سمعت حيت حضرك بجميع المباريات لاد المباريات تحقق ديك 5 4 يعني اهداف 9 ما شاء الله يعني الاهداف ما شاء الله يعني ماشي الخطة محمد تركزت بالضبط مثل اللعابه قالوا لك مهمين ماشي مهمين الحمد لله كلهم كلشي مهمين كلشي مهم ديك الدفاع الحارس الهجوم الوسط ما شاء الله عليهم. شوف سمت اللاعب اذا كيتلعب رمضان كيك اللياقة الضغط انتصر ديالها غتكون شاده يستحق ان يلعب ثمن براين دياز ماشي والله العظيم لا والله لا نطورنا المهم الدراري لعبت ما سمعت قلنا المنتخب المغربي الاندية المغربية زون دراجة ما كان سبب غير القسم الاول مثلا وقالنا لينا ودينا دينا صاحبي ما شاء الله خلاص. حيت علاش يكون هو المشكل غورنا هي الدعم خصك الدعم نفسي ومادي وكلشي. انا القضية 11 المدرب ان غلبت نكوني ماشي غير نكتني غلب خلاص نساو نكون الخطة ضد خدمتي هي اللي تنظمت لا حيت علاش لو قلنا كاستينيتي اللاعب ما تسكرتي كنساو صافي ميس ام صافي ميس نسكر كلشي برافو خلاص غادي يدي تفاين الجمهور وادي يا سي فلان اللاعب تسكر الخطا وخرج سري غلبان كي صافي يعني لا كيتسنى صافي داتينا كي شوف اللاعب انني امي ماشي خصني كي سوال كلشي داير سوال فهمت. التدريب ماشي او رتيني زعما كاين يسكر كلشي او اللعابه لا لا انا والدراري باش نحقق لا الدراري داك تيني انا ما غينقصنا دودا نكون نغجد مات نسكرتها الحمد لله هي نويتي ايوا هذا ستين مازيغت الكاسي ضربوا مزيانه هي غنويتي مزيان برافو عليكم مزيانه الحمد لله برافو عليكم. يا هذا تحية غير السيد احمد منادي بزاف تحية للسي احمد من شوف قبل نلعب النهاية مع عطلتني شوف الناس غير يتزرنا غديك الكاس زاش نحتفل نررتها راسك كدنا سافر نمدن دون نكوني مع لا الدوري سلال خلاص غير الناس كتختي تحتفل قبل ونكون النهاية. برافو على السي احمد صراحة نرى الرجال حميده قدار العزوزي محمد فاطمة زايد سميتو عبد السلام فاسكا برافو عليك تبارك الله عليهم يوسف معالي الله ربي غدا لي هشام باشطان من بين الشباب نيسان من بين الشباب كان الطاقم يعني ولا يتباينوا لا يخدم بصمت لا يخدم برافو عليهم نحييهم من هذا المنبر من بودكاست بلال تحية نرى الشباب بجميع المجالات. سي محمد تبارك الله عليك تبارك الله على الصراحة ديالك ما شاء الله. سي محمد بغيت نسولك عافاك راك خصها الكاس يعني لقب الاول النسخة ياك اول نسخه ضمن ديك اي اول نسخه الرمضانية ياك الكاس تيوين ما شاء الله علينا الصراحة يعني لا نغنى اللعابه بمعنى الكلمة اكيد الا كان الماديات مزيان كان الماديات من غير صافي كاس صافي تسمى خديتي سميتو بلا تسوى الحسن. مرحبا. هو السؤال ناتي خصها دازا. مزرعت لك السي محمد. بالنسبة للماديه انا احسن كريت همام، حيت علاش؟ شحال هكا ريحتك الجمعية؟ ريحتك 20000 ريال، 40000 ريال. شحال خسر قلنا قل غير من تغبل التزارين غير يدازم تدون كوني غير اللعابات الجمهور تشنوناني تدون تاكسي يدون وني خاني خطاف تقريبا 160000 ريال. بارك الله. وربط لك الجمعية. ما قال هذا ماشي الهدف هو الفلوس الدنوي، هي الدنوي الكاس الشرف التمازيغ الشواهد بالنسبة لي التمازيغ هذا قال الاساس. غير شوف غير هذا تقديرك كي غير شباب ونيت دوني الجمهور مسمس اللعابه دوني تاع ديال النار هني الله كتغنى بري transport غير 160000 ريال. باش شحال ريحتك الجمعية بارا كان كيدوي غير الشرف تمازيغ وي غير اللقب نشط الشعب هذا هو الاساس. باش ودي اسني شوف باش ودي اسني مدن غادي نسول انا message ونا متيني كغد النقل المدرسي اساسني المازود نكوني في القانون راكي كشم ولا راكي تفاق والو ماشي اكيد. غير النقطة الله يحميك ودي النقطة بالضبط ديك التيشيرت غير غاستد شي يحكي لك استيني غواد غير كنعاود اساسرا ما قال لنا المشكل. مسرح نعم انا راك الكاميرا باش تفرغ. لا سرا تفرغني وجمنيت وكان نسول صاحبي باش تخيل كي والله يحشو مع صاحبي. تخيل كي دازتيني كغير ناقل الجمعية الفيدرالية ولا ما عرفتش شنو هي اللي مسؤولة على هذا الشيء. دازت كشمت كي الموضوع ستيني كي ناقل القانوني انا حيت دخل الجمعية لكرة القدم غير كتنسيق غير transport غير باش تكشم قانونيا transport ديك الشمل القانوني فايدي القانوني غير على باش دوريكتيك علاش صافي نتلغينا كنا نتاكيك جبنا عادي ما كاين مشكل. برافو بعدا اصلا تستسلم. لا احسن حاجة هو تستسلم واخا لا ما كاينش الاستسلام. برافو عليكم. كاين في الاول تزويريه لا تزويري تاع ولا استسلم صافي ما بعدا برافو عليكم صافي ما كاينش حتى تقتلات غير العباد هكا تكست الجيب كيكس دوا كيكس دوا سيرات صافي الحمد لله اللي تويت. اكيد. السؤال السي محمد هو راه توجهت الرسالة للاعبين ولدتي ودي ديك السن واخا تذكرت الاسماء تذكرت مش مشكل سكن الزمر خاطر كزنت الرسالة حلا كتشجع على الشباب هادو صافي فاصل الصراحة الا كاين المجهود خاص تسكر كخطه ولكن الا وصلنا من المجهود اخطر انه يكشم داخل الملعب باش يتقاتل نيت باش تديو فبرافو عليك تحية لكم من هذا المنبر انا كنحييو. حاول تكتب الرسالة للاعبين ديال اللاعبين شي الطاقم كلشي نوريك التزاوج الله يجزاك بالخير. اللاعبين تنتشكر والله زعما الصراحة الدراري تخيل كي نتسهر اي رمضان الصباح والله الصباح خصني كرت مع 11 ونص خصني كنغوري المحل ما شحال غير ندو كيف داك حماس. تخيل يا الاستاذ قد شكرا بزاف يا محمد وبركة الاستاذ تخيل دا تفغ يسواع الناس باش يدوري تيشو باش يشوجد باش يزال هي لاعب غوروني هي لاعب انت عبد الرحيم باش يوجد غير كنت نسمى نسيت تخيل كي الاستاذ صاحبي 4 سوايع بابا ديال الهضرة راك عارف الماط استاذ الماط يديو الناس باش تتسيت الدراري غورنا يتمنى داودني لا ودا يخدم. واخا السؤال ديال ديك التيشيرت زارت يعني الدور 11 دوار شحال من دور تقريبا شي من اللعابه الاغلبية مثل لا الاغلبية ايتمنات انا شوف نرد ناس يتلاقلو نرد ناس كلشي يدور انت انما ما كان المشكل هي الدراري انا يتلاقلو ودا في نسقسا كنا ورليني رمضان ور حاضرنا اللي قالت كلاليست نعس نصفت ولا ما نسكر ما يشاركني كي دوران يشارك كيس يعني قلمو علي ناصر تحية للسي يشارك كيس ياتيشو سين لعبه وبركة محمد عبد الرحيم سميتو عبد الرحيم بالعيد غورنا الدرات كلشي تشاركين كيس العزيز محمد بازير محمد ابراهيم خلاف ودي حميد كلشي الدري كلشي انا من تسميات لا سمحه ولا فاصل سي محمد نقول هذه الحلقة البودكاست هو انه لابد مادام انكم يعني يدخلكم من عمل جمعه وجمعه من غير باش التوام الا ورنا يعني يعطينا يحقق يعني العمل الفردي يخدم ديوان ولا يتقاتل اللي خفيت الحاجة يا اثنين اللي هو الضيف ديال الحلقة اللي من طبيعة الحال السند معنا ومعكم ضيف الحلقة اللي هو غني عن التعريف. غني عن التعريف بحبه لكرة القدم، اللي هو من طبيعة الحال هداف الدوري او هداف البطولة اللي هو ابراهيم يخلف. سي ابراهيم، مرحبا بك عندنا ومرحبا بك ومبروك عليك سيدي البطولة ومبروك عليك ايضا هداف الدوري. سي ابراهيم، كيفاش كدير هذا الشيء اخويا؟ فين هو غادي بالاهداف انت فيك؟ اييه بوحسن، تبارك الله، ابراهيم تيستحق والله، يستحق واحد اللاعب زعما اللاعب اللي كان بزاف في تمازيرتو تينا الدوري لا المهم الا ابراهيم. يلعب بزاف في الفرق، يلعب برا، يلعب في البطولات. شحال الهدف يجي؟ جلا مكسين تقريبا 19 من 20 يا ويد انا ويد الرجل المباراة، يا ويد تدو بركة، يا ويد حميد ودي، تبارك الله عليهم. ما شاء الله عليهم. الله يفرح. سي ابراهيم، كيفاش السر اخويا داير؟ معناها نسكتي لا هدف نتصنع اخويا مبين سي ولا الاهداف درنا نروح لا نستخر. الدين السلام عليكم بعدا. وعليكم السلام. تحية للبحسن، تحية للسي محمد. تحية. ودي نونا الحمد لله تاكور امسني توربادي سي سمزي. سمزي خلاص غني عن التعريف. الحمد لله لا غير الجيتار الحمد لله. الحمد لله. لعبا ماشي خص البطولة نتاع زهرين ولا لعبها بزاف البطولة زندلي مثلا تبغى لعبها ورزازات. voilà سيدي داود voilà لعبها الحمد لله سين غير البطولة سين غير باللواحه voilà لعبها كزكونو ما شاء الله الحمد لله. لعب شمازير تغور هذا السميك كلشي السميك بانه بارك الله عليك. هذا مسند الهبة سوى ربي الحمد لله ربي الموهبة. هذا سنزيد سوكاس داود انت طابوطاي تستنى. لا تبارك الله عليك باك الصراحة، يعني تعاون معاون كلشي تون الصراحة، ولكن كيدير خصوصا مجهود خاص هو هداف ديال البطولة، يعني تولي ديال الجائزة خاصة بعيدا عن الكاس. تقريبا 18 17 ميدالية شواهد تقديرية ما شاء الله عليكم الصراحة. تشرفنا السي ابراهيم. يعني ابراهيم لا ان شاء الله غادي تسمع غير السر المراوغه كيفاش الحماس ناني شي اللي غادي تسمع كده غير الشاب اللي كيسكسيو اللي كيتشاهد الى يمهي مثل حاجة تريد استكت ما تنصح تزرش باش يمهي مستقبلا معنى لو كي كان السير دات تسكات باش تفوق توصل الملعب مثل حوايج السكات الدماري كده الدراري لا الحمد لله ورنا الدراري لا عندها تكور لا تلعب، ولكن مسنيت الدراري واخا تلعب وراس كاين الاهتمام بزاف تاع تمناي كنت حيت اصلا كاين الحمد لله داك تاكور مسنيت تاكور تاك كان الهدف اللي هذا فين وتاكور تستيقال اللي نقولها بدا الحمد لله خلينا نعيش الاجواء نعيش voilà باش اللي سوا تمنى غادي الدراري وني فين يتمارس تاكور ترى الحمد لله تاكور تتحوس حلا voilà حلا هي خلاص اللي والو غير مسنت نسنت الحوايج هو خص بنا ما يرسم العقل اكيد نسنت الحوايج درنا السيد الحمد نسكر غير سكرت غير الحمد لله ما خصكش ما كدماغ من بين الدراري اللي يلعب اللي باين ديك الصندوق بانه يغيوزني ديال المستقبل عليه تاكور كانت الاسماء كي تغدا انت سين تلعب ندي لا رحت غير مازال داير من بين كان الدراري اللي تناوي بين ديك الصندوق ما شاء الله يستحقوا التشجيع يعني نشجع باش تدمعي زود بي لا تقريبا لا ورنا سميتو ياسين امزيل ما شاء الله لا ورنا العزيز محمد ما شاء الله خلاص عزيز محمد وانت داك السن تاعك معروف لا ورنا حدا بازين كذلك ما شاء الله لا بزاف لا حميد ودي على ذيك حميد ودي انت ما شاء الله خلاص يعني حميد زيدي واخا خاطرك العمر سود ما شاء الله ديت قدر لا غرس بعدا النساء الحمد لله سير بعدا مسنت الا بزاف الدراري لا المواهب ورنا كاع خصو ضيع ديك الدراري انت تشجعني يعني انا كان الجمعية او الجماعة لا شوف هيدا القضية في نسول ماشي تشجيع الملاعب القرب السي الزعيم الملاعب القرب من الليلة بلا تشجيع يبان لي الملاعب القرب ضايع الممارسة ديما صافي غادي تفغ اللاعب قد تكتشف اللاعب كيما كي مرة يلعب مرة ولا يلعب في سيفونه دي باينة ديال اللاعب ورنا كل سي ابراهيم راك خسارة الاجواء الدراري اللعابه اللي راتهم كيدخلوا الوقت كما في transport الوقت اللي مازال الوقت يكونوا دزاري الا الحماس شوي الا تيقول الحماس كيفاش مسلون التعامل المدرب نون محمد الصرامه غير الضحك كذا غير تقشاب دا سميتو اللي تقول من دغنا finale الدماره كي الدراري يا مسنيت اللي يكسب الحماس خاطر السماق في كاع الدوري دا مسنيت ندن غير مشينا. ونعويه. ولكن في الدراري مسني نتكل ماتش نقول انك الدراري دار خصنا انتصرت. نشجعها اللي انتصرت خصها في دناوي في دناوي. سيدة رغا دازت تحية المدرب، تحية محمد زايد ماذاك فينا ماشي زعما الا وسكن السير لا ترسكن التقنية السنغال وراه يعترف ولي الله يعطيه الصحة، الله يعطيه الصحة. ولكن مسني ندنسا كور تاكور ندنسا سنت الحواجاتني انت يا صريح يا فوالا. برافو عليك. مسني المدرب الله دازت منا قدام ان شاء الله توفيق. الله يعطيك الصحة سيدي. سميتي السؤال اللي نراك سقسا هو اللي يعني تريد تشكرتي تريد كان الشكر بينك عاونكم تريد توجه رسالة سنتيني الله يعطيكم الصحة شي حاجة زوينة مزرعتني. تشكر الجمهور يبدا ديالنا، تشكر بزاف الاخوان تقريبا عسان فاس كتحية ليه علي وحلو كذلك. المهم الدراري كنا غير من هشام بشام، تشكر احمد منادي تحية ليه، محمد العزوزي، حميد اقدار، برافو عليك. حتى الحسن زايد مرشد، برافو مرشد حقيقي ودادي حقيقي. عرفت ندوس الماتش ياك صافي تيفو على حسابي تيشري توب هو حميد اقدار قال داك الشيء الله يفاصل صراحة تنحييهم الدراري بصفة عامة يفاصل تقوش وتيودي سكرنا المجهود سكرنا باذن الله الله يعطيهم الصحة. وصلنا لنهاية الحلقة وراكم تشكر على المشاهدة، ولكن قبلها سال على الحلقة يطخ راكم تشكر بزاف حيت استجب الدعوة، حيت الدمده تشكر من الحضور من بعد المباراة والعيا سمحتها بزاف. نكونوا نتشجع الشباب زندا نكونوا تقبل ترى بزاف كاع نكونوا ماشي غير نفس المجال الرياضي ومجموعة من المجالات اخرين ان شاء الله. نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. وقبل سال على الحلقة راك كان الكاميرا السي محمد حاول توجه الرسالة، حاول انك يبني العقل كاين حاجة تريد تكمل وتميري ديال البطولة واخا تكمل يكون هذا السؤال تكمل توتا هاد الكاس ممكن لا تروح سنت الخبايا الوقت اللي برك كملت يعني كون وصلنا شي حاجة زوينة اكثر من سميتو. ولكن ري غادي تكتب الرسالة ري غادي تندي تحكي بين راسو برافو راك تنيك التحية. شكرا بزاف حيت حضرتو تيد الله يعطيك الصحة. السي محمد ها الكاميرا ومزرحتني. ايا بو حسوني لا ما يديني لينا بزاف ماشي غير ترانيني شلفاني ولا انا راني كيطلع امزرح امزرح تعال انا صاحبي تخيل شحال ناس مين اللي كنا زير طور هذا صاحبي تفتنيس لا حل الملاعب القرب لا حكم كيدعمن الجمعيات لا دوك القيادات تاع الجمعيات تغبع وتلح معنا معنا ورتلي حيت علاش ورتلي غير التنسيق ديال الحاجات سوداس تاعنا يتغبط يضيع العنصرية تصور واخا قراتنا اش من قالتنا لا ودست تاع ريحتي 100 وكان حصل الله اش انت اش سميتو. ولكن نكون ما قال هدفنا هو اطورنا ديال كره القدم الشباب الحمد لله ان شاء الله الشباب داس رسالة سيك الجماعة تجبد سيك الجماعة طبعا العمالة مرضك الرباط خلاص صحة. شكون اللي يقدر كاين ما كيخسرنا سنينا كيساونا ما يخسرنا ما يخسر خلاص. شكون اللي كيتسول في الحق اللي كتير كيقولوا لك كيقولوا خلاص عندك ما يكفي هذيك السيد يعني خصها عاود النظر. النظر يا صاحبي بزاف صاحبي دار الشباب لا دور الصور الناس ناني داني صورتي لك دار الشباب مازال تما فرجت الباب حتى في النهار رمنا اكيد لا العريضات لا شو تفهم خلاص لا الملاعب القرب خصها الجامعات التسكريه الحل الا الملعبه خاطر سلا بان غنروحوا للملعبه خاطر لا الخسارة ديالنا لا الملاعب المدرجات كلشي ولا والو ما يتدخل لنا. هادي مرة تدخلتي كتكشف كل جمعيات كرة القدم ديال عرفتي لا والله العصبة ديال دار خويا تلعب نيت مازال تورنا خلاص كلشي دوران دايس تلعب نضمو نضمو دون دون تيغورزات الرشيدية دون داردا كي تغداو كنا تازارين كي كترانسبور دو يدو غير دو كاينه وليتنا راه تسكر يعني لا داتي البطولة كزاكورا خصني تكسنا هي ترانسبور لا والله لا وين مرت لي الجمعية كنت تدعم الجمعية تدعم الملف النيك تكاك ترانسبورت وفرق كلشي قد شحال كيسيل يعني قد تلعب ساعة توادت ساعة الماتش تقول يعني قد تلعب في الاسم دغبات الاسم دغبات برافو تسكر دوتر كانت مدينتي استفادت ترد بالاختيار المجهود وتنافت ميوري اللي ما كان السبب هي الجماعات الجمعيات او كاين غير الجماعة وانا ما درتش الجمعيات منهم انا راه كنت في الجمعية ولكن كل اللي الضو ماشي غير الضو ولا كنت شو ما استرجمت باش يعني الجمعية سميتو صافي. منهم انا ما عندي دوري كاين مع ناس كاين ديال الجمعية وكاين ديال الجمعية مازال بدون ذكر ولكن كاين بدون ذكر الناس كل اول ديال نورنا يقدم اما غير اون فوا تقدمتي تونا فنايض معارضين. تعارض مصلحة مازال تعارض مازال تعارض. ربي ما يخلق صراحة. ال message المهم نشوف عاوتاني انت كنت دينا ترز تقول في ال message ساولا تغير ال message هنا يبين هاد غير السلام عليكم هاتي خصها كي ال message هنا اكيد. سير انا سفدني تمازير تمشي الى الاتحاد تحت التنسيق الجمعيات كلشي ما يدير الجمعيات سكن كان نونا كره القدم ولا غير لو كنت اي ورنا دا جيت من هذا ما تلاقي لهم ما يتحدوا ما يفرضوا الناس اللي غير كي نلعب والله تدون الدراري العب السكن كيست الثمن المناسب بقى تدون تدون العب خلاص اكيد انا يسلم اكيد. المهم نتمنى التوفيق. المهم نقول ال message بعداوي التوفيق للجميع. راك تشكر الزعيم بارك الله عليك تشكر اخ محمد الله يحفظك. نتمنى ابراهيم وتادين يزيد يكتب لا ولكن تزيد نقول اللي تكونت كان الدنيا الصريحة. الكلمة الاخيرة كتسبر. الحمد لله الحمد لله الشباب هنا وكذا غير كنيت ان شاء الله. نتمنى لا كان دابري الحمد لله الدراري خصك الدعم كذا الدعم هي ملاعب القرب ملاعب القرب الكرات الكباس يعني التوني خصنا نحاولوا نكونوا وفرين غير الدراري باش هادو الطفل المشكل. نتمنى نولوا لها ان شاء الله. شكون كذا كشمت الفيسبوك ما درنا تبارطاجيت غير الموسيقى تبارطاجيت حاول تبارطاجي ها هو دار تبارطاجي باش نقول لا تشجع الزعيم بلال. شكرا بزاف. شكون علاش دا يسول الفايدة انا حق دارنا كنت مازال حتى في سوال مازال دارنا كان الشهرة كان عندنا اكيد. الله يرحم الوالدين بارك الله شكرا شكرا بزاف وكنتشكرها مرة اخرى. برامي لي ال message انزرح لك برامي ال message الشباب الحمد لله نزراتنا كاع مورنا تلعب انت كورت الحمد لله دات يات الحشرة فهمتيني هو تاكورت امسني تاكورت اوغست فرات تاكورت حلا الرياضة ولكن نتسنت الحوايج خانه يتلحش مسني تركت في غابريد عين تاكورت حلا القراية واخا داك تلعب تاكورت قلت لي القراية تحقوا خلاص ناس قرات ناس تلعب تاكورت ساعة ما كان تاكورت والو ساعتين ما كان تاكورت والو. نتمنى غير الشباب الحمد لله تلقى غير الشباب. تشكر اخي الزعيم تشكر محمد عمو تشكر الدراري تحية لكم.